السلام عليكم، رانا في مكتب التوصيل خاوتي. هادو les commandes تاع دوكا مول الجمعة خاوتي، تليفون عند الارمل هامي خاوتنا. غدوة تاني نخدمو التوصيل la livraison خاوتي. نقدم لكم numéro خاوتي، هاي دايرنا معسكر 05 سكرا بويرة تلمسان. هذا قلنا دا واحد 16 حبة هاولي عند الارمل، هاولي دا 16 حبة تليفون صاحبو هاولي. هذا خونا من ولاية فرنسا، هو صاحبو مرداس، هو صاحبو ثاني معاه هاولي. داو ثاني 21 حبة، مش حد حبة الله مش فيدها سجلها كيف كيف 35. بارك الله فيهم، يشوف الله يعطيهم الصحة. وخاطي les promos هادي ثاني دخلوا بشحال هدايا كيف كيف، هذا 38. الناس تقضي خاطي، الناس تدي 12 تريك و 14 بليزة خاطي راهم سوما. هذا ديس بويرة، هذا وهران، هذا خاوتي هنا كما كاينش كاين 3 حبات، ثم الناس تدي خاوتي، ثم الناس يقول لك ندي انا 20 حبه نجيب بها الصيف complet يا خويا، ثم طرية خاوتي. خير ما نشري حبه بها خاوتي في les magasins تلقى حبه ديال 200 حبه خاوتي. ماذا بيا يشري promotion خاوتي ويلبس خويا حاجة شابه qualité. هاوني خاوتي تاع اليوم خاوتي، les colis تاع اليوم ما شاء الله خاوتنا. هذه سلعه samedi ان شاء الله تكون عندي مواليها ان شاء الله خاوتنا. نقدم لكم رقم التوصيل، تواصلوا معنا في الواتساب خاوتي. خاوتي اللي لقى تليفون مغلوق خاوتي يتواصل معنا خاوتنا في الواتساب. مازال نشدو les commandes رجاله. السلام عليكم. غادي تدخل الواتساب، خلي برك la commande في الواتساب وخليها. السلام عليكم.